عسلامة يا مزيان، شنو أحوالك؟ لاباس؟ لاباس. أمك هونية؟ وينو علوشكم؟ ما عناش علوش. شنو؟ ما جبناش علوش. ما جبتوش علوشة؟ معناش. هاو قالوا لي اللي انتم عندكم علوش مزيان، انا جيت نشوفه في بالي بيه. ما عناش. علاش ما عندكمش علوش؟ ما شريناش، ماما عندهاش فلوس. ماما ما عندهاش فلوس، هذاك علاش ما شريتوش؟ عسلامة. مدام هالة، شحال؟ لاباس، شنو أحوالك؟ لاباس، لاباس عليك. عرضني ولدك، شنو أحوالك؟ تفضلي مدام. لاباس لالا؟ لاباس. شنو أحوالك؟ احنا نصوروا رانا. هذه شنو هي؟ روضة. هذه الروضة نتاعك؟ لا، هذه تابعة الدولة، فهمتي؟ هذه تابعة الدولة، وأنتي؟ ساكنة على باب الفضل. هما مسكنينك هنايا؟ لا، احنا سكننا فيها وقت اللي راجلي ما عادش نجموا، الكرايه ما عادش نجموا، يعني المعيشة نتاعنا تعبه شوي تسمع فيا، ولينا سكننا فيها. ما صعبها الدنيا؟ خايبة الدنيا. انت تخدم على روحك؟ لا. ماكش قاعدة تعاون؟ حبيت يعني على خدامه، كي خاطر ولادي صغار، يجي تو تدخل تشوف. ولادي صغار، صغيرة فيهم عمرها عامين. يعني ما نجمش نخدم في معمل، حب سيد المعتمد يشوف لي في معمل، من تو وقت ما عادش تمن يعني على الصغار، كون باش تحطهم كيفاش باش المعاملة كيفاش باش تكون، فهمتي؟ خاطرها صغيرين. ما قداش عنده ملي توفى راجلك؟ عام ونص. عام ونص. وطفل صغير فيها ما شاء الله عليه. هذاك عمره 6 سنين، يقرا سنة. ليه تبارك الله عليه، معناها تحسه مخه؟ لا فايق على خاطره مخدم فيه في كل شيء. مش نمخي يعني برا امشي، يعني يقضي لي يجيب لي، فهمتني؟ يعني حسيته بالمسؤولية. هو راجل الدار. هو راجل الدار. تحسه مخه اكبر منه، عرفت؟ والله صدقني مخه اكبر منه. يتفرجوا فيك راهو والله العظيم، العيد عمناول يتفرجوا فيك، يعني ديما يتفرجوا فيك. قالوا لك؟ حابينك انت تطلع علينا والله. زعما تجي، زعما تطلع. انت قلتي في المتلفزة الكبش يدور واحنا ندورو. انا فين قلت شنو؟ في المتلفزة. في المتلفزة؟ اش قلت أنا في المتلفزة؟ قلت الكبش يدور وإحنا ندور. احنا ندورو هاكا، الكبش يدور وإحنا ندورو، الكبش يدور وإحنا ندورو، الكبش يدور، الكبش يدور. وعندهم قران وشهادتها وعندك صاحبتك لا في الليل تجي. في الليل تجي، تو ما فماش في المتلفزة، أنا مانيش موجودة تو في المتلفزة. في العلو. قلت لي ما عندناش علوشة؟ هذاك ما الكهرباء جي. ما انا كهرباء. كهرباء ذاك موقفة كهرباء. شكون جابو هذايا؟ يدو يا ولاد. شو يعمل هو؟ قاعد يبعبع. كيفاش يبعبع؟ باش يقول لي يعطيك الصحة، باش يقول لي يعطيك الصحة. البوسة البوسة ما حليو. وما زينوه الطفل وما عزو ربي فضله. ان شاء الله عيدك مبروك. يبارك لك. وربي يبارك لك. يبارك لك ويبارك لك ويبارك لك. عايشك.